أطفال مدينة الرستن يلعبون في الشوارع بدل أن يكونوا في المدارس. مرحبا. ليه؟ شو شايفكم هون؟ ما انكم بالمدرسة؟ قصفونا المدارس. شو شايفون معكم ألعاب؟ اي هون أسلحة. شو اسمه شايف هون شو؟ هاي سرية أطفال الرستن الأحرار. شو مكتوب تحت هون؟ سنحاكمك يا بشار. انت قائد السرية؟ شو اسمك؟ أبو الشام. أبو الشام؟ طيب. شو أنت هون بالسرية؟ رامي قاذف. رشاش بكسيه. رامي دوشكا. رشاش بكسيه. رامي قناص. رامي هاوي. رامي قاذف. شو معكم عمو؟ شو هاي؟ روسية. ليش شو هاي روسية هاي؟ شو شكلها هاي روسية؟ ليش شايلة؟ هاي روسية مشان يقتل هاي بشار الأسد. ليش بدك تقتل بشار الأسد عمو؟ قتل لي رفيقه. طيب أنا سمعت إنه أنتم عندكم أنشودة أو أغنية للثورة. حافظها شيء؟ إيه. سمعنا إياها؟ أنا الثائر، أنا الثائر، أنا من يكتب التاريخ، أنا من يصنع الحاضر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا حنجرة قاشوش تحدى الحاكم الفاجر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا الساروت في ملعب أرض الطاغية ماهر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا حمزة، أنا هاجر، فويك أنني قاصر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا أمجد، أنا أحمد، أنا البحبوح والناصر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا من يصنع التاريخ، أنا من يكتب الحاضر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا العامل، أنا الفلاح، أنا الجندي والتاجر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا من مات في شرف فحسبي أنني صابر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا من رستن الأحرار، أنا بركان والثائر. أنا الثائر، أنا الثائر، أنا من رستن الأحرار، أنا بركان والثائر. أنا الثائر، أنا الثائر. يعطيكم العافية يا شباب. سرية أطفال رستن الأحرار، سنحاكمك يا بشار. يعطيك العافية أبو شو؟ أبو الشام. يا أبو الشام، قائد سرية أطفال رستن الأحرار. يعطيكم العافية يا شباب.